هاد الدجاج كيجي رائع وسهل في التحضير ديالو. دابا سخون الحال كنبغيو شي طياب الدجاج يكون ناشف. هذا بهاد الطريقة في الفران كيجي رائع وسهل كما كتشوفوا. الطبق ديالو كيجي روعة. تابعوا معايا الفيديو في التحضير ديالو حتى الاخر. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، وصفه جديده في شهوات السباعي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. تحضير اليوم دجاج في الفران. عندي هذا القياس هذا ديال الدجاج ما كاملش طير اللي غادي نرافق به هذا الدجاج. في الخضره عندي خيزو او الجزر، عندي اللفت، عندي البطاطا. دابا غادي نبدا نشرمل الدجاج. المقادير اللي عندي في التوابل ديالو: ديال الحامض معصر، نص حامضه معصره قياس 2 معالق كبار، 3 المعالق ديال الزيت البلديه كبار، جوج ديال الفصوص الثومه محكوكين كبار، البصله مطحونه مزيان باش كتعطينا المذاق وما كتبقاش باينه في الطياب ديالو. هذه لا مورطارد، عندي هنايا معلقه صغيره مورطارد او الخردل، معلقه صغيره مع مراس ديال السكينجبير او الجنجبير، معلقه صغيره عامره ديال الخرقوم او الكركم، نص معلقه صغيره ديال الابزار، الفلفل الاسود، معلقه صغيره مع مرش ديال القزبور اليابس، القزبور حبوب، الملحه حسب الذوق. عندي هاد العطريه مع هاد الحامض والزيت والملح، نحركهم يندمجوا مع الزيت ومع الحامض. اللي عجباتو طريقتي في التحضير ديال هاد الدجاج يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. دابا غادي ندير فيه الدجاج باش يتشرمل. انا دابا غادي نرقدو، غادي نخليه واحد قياس واحد نص ساعه، عاد نردو يطيب. دابا غادي نشرملو ونخليه يشرب هاد الشرموله ديالو مرقد في هاد التوابل وهاد الحامض وهاد لا موطارد والزيت. اللي عجباتو هاد الوصفه يدير لايك. دابا وقت الحال سخون كنبغيو هاد الاكلات اللي كيكونوا ناشفين وخفاف وسهل في التحضير ديالو. يمكن لينا نشرملوه كاع في الليل ولا نديروه في شي بواطه ونديروه في الثلاجه يبقى فين ما بغينا عاد نردوه يطيب. دابا هذه الخضره اللي وجدت ليه هي غادي نديرها في المول. خيزو درتو هكا شفار باش ما يقبضش الطياب، حيت هو شويه كيقبض الطياب ولكن درتو رقيق. انا عندي هاد الخضر ولكن يمكن السيدات اي خضره عندها تخدمها في هاد الدجاج. هي الخضره تدار في المول كتجي زوينه، ماشي بحال دابا في الكوكوط ما نقدوش نديرو هكا الدجاج مع هاد الخضر في الكوكوط ولا في الطنجره، ولا ما كيجيش بحال الا دار في المول في الفران كيجي احسن. البطاطا درتها شويه غليظه حيت هي ماشي بحال الخيزو واللفت. دابا قديت هاد الخضره في المول. دابا الدجاج كما قلت لكم راه خليته باش شرب هاد الشرموله. دابا غادي نقادو على هاد الخضره. انا كما قلت لكم عندي هذا طير ما كاملش، ناقصه منه شي حاجه. هذا نبقى قاد في هاد الظروف على هاد الخضره. ما نقول لكمش كيف كيجي في المذاق، كيجي رائع في المذاق. دابا غادي نزيد فيه هاد الطماطم المركزه، هي كتعطيه اللون في الطياب وكتعطيه حتى المذاق. زدت شويه ديال الماء باش نطلقوه مع هاد الطماطم وفي هاد الشرموله اللي شط باش نديرها ليه من الفوق. على فكره راه عندي في القناه انواع ديال الطياب ديال الدجاج.
الدجاج غير مكلف وكيجي زوين، وإلا صوبنا ليه الطياب كيجي رائع. دابا انا غادي ندير عليه هاد لاصوص اللي بقات من الفوق، اللي زدت فيها هاد مركز طماطم، ندير عليه غير من الفوق هادوك الطراف باش كيجيو اللون ديالهم زوين في الطياب. دابا غادي نبقى حتى نكمل هاد الشيء، نحط كله نحط على هاد الدجاج من الفوق. كنتمنى طريقتي في التحضير ديال هاد البلان تاع الدجاج يعجبكم. كنشكر اللي كيتبعوني في القناة. ديما هاد الكلمة كنقولها ونعاودها، الاوفياء كيدعموني بالتعليقات ديالهم وبلي لايك، وشكرا بزاف نساء ورجال. هاد الكاغيط باش غطيتو ديال الطبخ درتو في شويه ديال الماء باش كيجي رطب، ما كيجيش واقف على المول. ملي كنبغيو نغطيو به المول كيجينا مقاد عليه، ما الا ما كانش قيسو الماء كيجي واقف، ما كيجيناش في الغطاء. هو هذا كيبدا يتنفس. عاد نزيد عليه البابي الومنيوم من الفوق باش كيبقى يطيب في ديك المويه اللي درت ليه، ما غادي نزيد ليه لا ما لا والو. دابا ان شاء الله غادي ندخلها للفران، راني شاعله دابا سخون باش غادي ندخلها. غير يبدا يطيب شويه، يبدا يحس بالطياب كنقص عليه وكنخليه. ها هو الدجاج ديالنا وجد كما شفتوني، غطيته بالكاغيط نتاع الطياب وزدت ليه البابي الومنيوم من الفوق. ملي قرب يطيب ما بقى ليه والو انا نعريه وشعلت عليه من الفوق. كيجي في هذا القياس هذا، كيجي غير ديك اللي ديما ديالو ديال ديك الزويته والماء ديال اللحم اللي طلق ديال الدجاج صافي فاش كيطيب. الطبق ديالنا وجد، كنتمنى يعجبكم، وبالصحه والراحه. الى فيديو مقبل ان شاء الله.